بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على محمد. القصة هذه حدثت في محافظة الدوادمي قبل حوالي 22 سنة. ابن سليمان من الروسان من عتيبة، ونعم، كان يعمل في إحدى الشركات الكبيرة في مكة وجدة، بين مكة وجدة، وكان مسؤول عن المعدات اللي تستأجر لهذه الشركة، ومعروف ما يخلي أحد ما يخدمه، وعلومه طيبة. يا حظه ما شاء الله. ويوم أحيل للتقاعد جمع رويتباته وجمع طال عمرك مكافآته وجاء للدوادمي. هو ما يؤمن بشيء اسمه بنوك، البنك هذا ما يعترف فيه، فلوسه قدامه ويشوفها، وربما هذا يمكن رسن عنده. جاء للدوادمي ومع زوجته، سبحان الله ما رزقها الله بذرية. سبحان الله العظيم. مثل ما قلت لكم قصة قبل 22 سنة، كانت الآن 19 رمضان، بكرة داخلين على العشر الأواخر. يوم جاء عقب صلاة المغرب وافطر هو يا زوجته، ما في البيت إلا هو زوجته وخدامته، قال بنروح نصلي في المسجد التراويح والقيام. قالت توكل على الله، ركبت معه في السيارة وتوجهوا الجامع الكبير وصلوا. يوم انتهوا وخلصوا ورجعوا للبيت، ولا والله البيت فيه شيء مستغرب، عنده سيارة في الجراج ما هي موجودة، هذا أول شيء. يوم دخلوا للبلاط بعضهم كسر، ويجون عند المطبخ ولا خدامتهم مضروب عليها بالتيب ومسكر ثمها مربطة وتصيح. لا إله إلا الله. فكونها، قالت حرامية حرامية. هو عنده خزنة طولها متر على كفرات، يوم رجعوا للخزنة ما هي فيه. الخزنة فيها 1,000,000 ريال، وذهب زوجته 700 وشوي له، و300 لزوجته، و42,000 ريال كاش مطلعها زكاة حاطها في درج ثاني ما انتبهوا لها. الحرامية يظهر من المعاينة الأولية أنهم دفوا الخزنة، ولين وصلوا للباب وسرقوا السيارة ورجعوا ريوس ودفوا الخزنة في السيارة. السيارة هذه معروفة. راح واسترجع وحمد ربه ورح للشرطة وبلغ. جات الشرطة ورفعت البصمات وقال لهم السيارة تراها معروفة بتلقونها. والله بالفعل ما أخذوا 24 ساعة إلا أنهم لقوا السيارة ولقوها شغالة والمكيف شغال على الحار، علشان الله يعافينا وياكم. البصمات يقولون هذا النظام عندهم. يقول طبعا أنا، يقول يوم راحت الشرطة من عندي وقعدت أنا وزوجتي، يقول أذن بقى على الأذان 10 دقائق عشان نمسك. يقول وآخذ لي زبادي وتمر وآكل وحمد ربي. يقول أروح المسجد وأتسنن وأصلي مع الإمام. يقول يوم قعدت من صلاة الصباح، من صلاة الفجر إلين الشروق وأنا أدعي، أنا أقول يا رب إنها حلال ومحللها الله، وإنها سبحان الله ما دخلها لا ربا ولا دخلها لا غش ولا دخلها سرقة، ما شاء الله. فيا رب رد إلي ضالتي. ويقول وأنا أستودعها الله سبحانه وتعالى، والله ما عندي 1 في المليون إنها من غير شر ترجع فلوس وكاش. يقول أنا رجعت لبيتي 24 ساعة نزل خبر في جريدة الرياض: أكبر سرقة تتم في مدينة الدوادمي. والخبر هذا كان عنوانه قوي وتناقلوه الناس. من ضمن اللي اطلع على الخبر واحد بيني وبينهم زارق طيب يوم أنا في مكة، من أهل القصيم، وراعي مصنع مياه مشهور. والله حاولت أحضر اسمه لأنه كفو ويستاهل من يشيد باسمه. ونعم. هذا اللي في القصيم له يوم من الشباب شاري له وايت اللي هو تنكر، وراح الجدة وأجر على المعدات هذه. فيقول أنا ابن سليمان، يقول هو يوم جاني بهالوايت هذا ولا والله ماخذه بالتقسيط وظروفه صعبة، فقمت حطيته على الماء الحلو على أساس ما يستخدم استخداما واجد. قلت كل أسبوع جيب لنا رد ماء حلو ووقفه هنا ويجون العمال يشربون منه، فما عليه استنفاذ، ويعطونا الشركة حوالي 7,000 و 8,000. وشافها معروف لي، وانا شفت هالوليد هالصغير يبي يدبت مع العالم ونفعته.
هذا ما نسى المعروف، صار كل شهرين يتصل علي، أنا في الدوادمي وهو في القصيم. قرأ الخبر بس ما يدري من هو عليه الخبر، لأنه مكتوب في الجريدة سين ميم، حدثت سرقة لفلان كذا. يوم قرأ قال مير خلني أطمن على خويي ايش أخباره. حنا الآن 22 ذي الحجة، 22 رمضان. يقول يوم قرأ الجريدة وهو يدق علي، أبو سليمان شلونك عساك طيب؟ قلت بخير. قال عندكم هالسرقة هذه عسى ما أشر، من هو اللي مسروق عندكم هذا؟ الله الله. قال والله انها علي. قال أفا عليك أنت؟ قال لي. قال والله اني متصل بسلم عليك وثاني شيء بشوف. قال لا والله هذا ما صار وهذا ما صار وإن شاء الله إن الله يعوض. قال خير إن شاء الله. يقول حنا هو يدق علي الساعة 9 الصبح، يقول يوم جاء صلاة العصر له موقف عندي هو ولده في عند الباب. ما شاء الله تبارك. صايمين هو ولده، وقلطهم مفطرين صايمين. قالوا لا والله صايمين. يقول ويهنيني والحمد لله على السلامة والله إن شاء الله. يقول يمد لي ظرفا فيه مبلغ، قال هذه عانية وتراني لك والأكثر من ذلك، إن بغيت شيء لا يردك لسانك، ما نسيت معروفك يوم انك انا غليم جايين بالوايد تحطني على الاولي. الله. قال ما سوينا شيء وهذا فعل يمناك. يقول صار بينهم افطروا معي. قال لا، يقول هو يسلم يروح يقول وانا افتح الظرف اللي فيه 50,000 ريال عانية. يقول من يقدم عانية 50 جماعتي ما قصروا الله يجزاهم خير، بس انهم هذا الرجل شايل المعروف. انا احب اركز على موضوع شايل المعروف. الرجال اللي يؤدي لك معروف لا تنساه. صح. وسجل في دفتر في وصيتك لعيالك. انت تدري ان الرجاجيل اول اذا قام الواحد عن كرسيه انه اذا ما قدر يرد الجزء كتب يا عيالي فلان فلان اذا قابلته حب راسه ترى قام على الكرسي عني قدام الرجاجيل. لا اله الا الله. والله انها مكتوبه في الوصيه. الله الله الله. شوف مكارم الاخلاق. يقول انا اخذتها، يقول يوم سبحان الله يومين، يوم 25 رمضان في معارض السيارات في مدينه الرياض، 2 شباب دثرتهم ما هي بدثره سويه، ادخلوا لهم معرض سيارات وينشنون على هاك الجيب اللي قيمته فوق 200، ويجون عند السوداني بكم. يقول راعي المعرض حاط له قزاز ويشوف هالشباب ويشوف السوداني وما غير على هالسياره. دق على السوداني يا هذيلا وش يبون؟ قال يبون يشترون الجيب. قال كاش ولا شيك؟ قال والله بسألهم. التفت السوداني قال انتم تبون الجيب هذا كاش ولا شيك؟ قالوا لا كاش. يقول هم يطقون على مخابيهم الفلوس هنا. يقول انا استحس قلبي ما هو برجاجين هذا اللي عندهم كاش. يقول عندي خوي اللي في ضابط شرطه في النصيب وارفع السماعه قلت يا الربع انا جوني ناس والله شكلهم مجنن ما ادري هم جايبينها انسانها فلوسهم فانا ببيعهم انسانها ما لا والله ماني بايعهم. قالوا خير. يقول له الدوريه قريبه يوم جت ولا والله الرجاجيل ما هو بصريين. يقولوا يفتشونهم يلقون عندهم شيء بسيارتهم. واحد من هالرجاجيل من العسكر داري عن سرقة الدوادمي، اتصل على شرطة الدوادمي قال عندكم شبهة على هذا؟ قالوا والله لقينا بصمة أو بصمتين. قال وانا سبحان الله هالوكيل رقيب يقول ويدق في قلبي واحد منهم أو 2 هذيلا لهم فيها السرقة. يقول بس إحساس داخلي. يقول وانا اكتب خطاب مع مدير شرطتنا ونرسلهم للدوادبي. يوم جو هناك يطابقون ولا هذا ربعك. الله سبحان الله. تلوهم طال عمرك ولا والله ما صرفوا من المبلغ الا شيء بسيط. الحمد لله. ولا والله يرجعون المبلغ اللي متبقي يوم 27 والفلوس في حوزة ابو سليمان. الله ابن سليمان الله يغفر له ويرحمه. توفي الرجال. الدعاء والمال الحلال ولجوءك إلى الله في المصائب. أول ما تلجأ إذا أصيبت بمصيبة إلى الله سبحانه وتعالى. نعم. خلى الشرطي يحس أن الفلوس في الدوادمي، وخلى السوداني يوقف عند هذا، وخلى الرجال يناظرهم ويتبرع مع أنه بيبيعوا بربح. يتبرع الكلام هذا. ترى الكلام ما جاء عبث، هذا جاء من فضل دعوة بعد صلاة الفجر دعاها الرجل قال اللهم أنها ما دخلها لا ربا ولا دخلها غش ولا دخلها سرقة، يا رب رد لي ضالتي. وهذا صحيح يا اخوان، هذا معروف. انت تتعامل مع رب عظيم في هذا الكون يدبرهم ويرتبهم ويجيبهم لك تحت رجولك. نعم.
فهذه من القصص يا اخوان اللي جت واثرت فيني في فضل الدعاء، في فضل طال عمرك حفظ المعروف بين القصيمي وبين الرويس. هذه مكارم اخلاق، وهذا جمال الروايه اللي احنا نقولها، ان احنا نقتبس منها الاشياء الجميله وتركز فينا ان احنا نعمل الخير ونعمل مثل ما قال اخوي ابو العلاء في البدايه بالاحتساب بالاجر، ما نرجي من وراء شيء. انت يا ابن سليمان يوم سوى المعروف في الوليد هذا ما كان يتوقع انه بيجيه ويعطيه عانيه ولا بيقف معه، صح، كان بيسويها لله سبحانه وتعالى. نعم. اسال الله العلي العظيم ان ينفع بهالقصه، وجزاكم الله عني كل خير. الله يجزاك خير ابو عبد العزيز ويبيض وجهك على هذا. واشترك فيها اكثر من واحد القصه هذه. اي